كان وقتها صار عمري ببطن أمي حوالي 7 أشهر، والولد بهالعمر بيقولوا إنه بيسمع، وفعلا ما بيشوف بس بيسمع. لما بلشت أسمع أصوات وأنا 7 أشهر برحم أمي، صرت حط إذني على بطن أمي من جوا واسمع شو عم بيحكوا برا. اسمع انه في برد كتير، في فقر، الافرنسيين قديش عم يعذبوا بها السوريين. قلت يا حرام على العيشة برا. لما بكون ببلد ما بيعرفوا أنا من وين، بيسألوني من وين، بقول لهم أنا وطني الثاني سوريا، بس وطني الأول رحم أمي.